ارحم بلادا مسها الضر ولا تقوى على شيء إلا برحمتك، وأكفا لا تملك سوى الدعاء أمام أبواب قوتك. اللهم نسألك رحمة بأطفالنا وشيوخنا وبلادنا، بأن ترفع عنا بلاء طال بيوتك وعبادك، بلاء عجز عنه أهل الأرض ولن يقوى عليه سوى رب السماء. اللهم لا نسألك بأعمالنا، بل نسألك برحمتك، ونسألك بحزن بيتك الحرام الذي اشتاق للطائفين العابدين. اللهم إن ليس هذا إلا جندا من جنودك، بأمرك نزل وبأمرك يزول.